ننطي حمار للسمكه. حذيفة بشار فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. فيصل جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى أمة محمد، أخوتي وتاج راسي. هاي كلها طلبيات اليوم الجمعة من فضل الله، واللي يحب يحجز الحجز مفتوح. هاي كلها طلبيات محجوزة من فضل رب العالمين من الباحة الخميس، والحجز مفتوح للي يحب يحجز. توصيلنا مجاني لكافة أحياء الموصل. أخوكم وخادمكم أني، وبخيل الما يصلي على النبي. طلال جاسم في استوديو بسمكه وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. بعد شباب زيدون المحمدي في استوديو بسمكه وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. بعد شباب حسين علي في استوديو بكرت رصيد ابو العشرة، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. يلا شباب الهمه، هاي كلها من فضل الله طلبيات محجوزة اكثر من 500 كيلو، والحجز مفتوح للي يحب يحجز. هاي انفتحوا تقريبا كل هاي الصناديق، وبعد هاي يفتحون الولاد، والحوض مليان سمك. يلا شباب الهمه بالمشاركات. منذر فارس فزت وياي بكرت رصيد ابو العشرة، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. حكم حسان فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. يلا شباب الهمه الهمه الهمه. قبس الربيعي فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. حجز مفتوح للي يحب يحجز، توصيلنا مجاني لكافة احياء الموصل. جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى أمة محمد، أخوكم وخادمكم أني. منو عاد فوز؟ عاد أفوز أهل المشاركات اللي حيسوون لنا أكبر عدد من المشاركات. محمد شكر فزت وياي بسمكة وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف أبو جنة. حذيفة بشار فزت وياي بسمكة وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف أبو جنة. محمد فيصل فزت وياي بسمكة وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. يلا شباب الهمه الهمه بالمشاركات. اخوتي وتاج راسي، اليوم جمعه والصلاة على سيدنا محمد، فاعطرونا البث المباشر بالصلاة على الحبيب المصطفى. بشار الراشدي فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. صلوا على الحبيب المصطفى. بخيل الما يصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. سالم علي، سالم علي، سالم علي، سالم علي. ما راح اجاوبك، لو تموت ما اجاوبك، لو تموت ما اجاوبك. ابو حمد الله فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. عبد القادر نمريك فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. مشاركات شباب، مشاركات. اسماعيل فارس فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات، مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. حياتي مشاركاتكم اخوتي، مشاركات الهمه بالمشاركات. يسوي لنا اكبر عدد من المشاركات يفوز ويانا بسمكه وزنها 3 كيلوات. مشاركات داخل الجروبات اخوتي وتاج راسي. صلوا على سيدنا محمد. بخيل الما يصلي على النبي. هاي كلها تجهيز طلبيات اليوم الجمعة من فضل الله، واللي يحب يحجز الحجز مفتوح، توصيلنا مجاني لكافة احياء الموصل. الهمة بالمشاركات اخوتي وتاج راسي. براء احمد في استوياي بسبكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. اختي براء احمد فوزتك بسمكه وزنها 3 كيلوات. صميم زياد في استوياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. وسيم محمد في استوياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. هذول اهل المشاركات اخوتي وتاج راسي، اللي يسوي لنا اكبر عدد من المشاركات يفوز بسمكه وزنها 3 كيلوات. الهمه بالمشاركات تاج راسي. صلوا على الحبيب المصطفى بخيل ما يصلي على سيدنا محمد. محمد مقداد في استوياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. يلا الشباب الهمه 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 بالمشاركات. عبد الله فتحي في استوياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. ابو عطية الغالي نورت. ابو اشواق في استوياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. الهمه بالمشاركات اخوتي وتاج راسي. طلع الميزان نيلس ابويا. صلوا على الحبيب المصطفى بخيل ما يصلي على سيدنا محمد. يلا ابويا، يلا اخوي، عافية عافية انت عضيدي، عافية ابوي. حضر منها بس دير بالك على الموبايل مالي لا يقع. يلا تعالوا زين ياب. تعرف توزن؟ يلا ابويا، وزنت قبل هالمرة؟ يلا ابويا. راح اجيك من القايم، حي الله للقايم وكل اهل الانبار. عانه وراوه وحصيبه وحديثه والرطبه وهيت والفلوجه، كلكم على راسي. هنا تعالوا زين ابوي، وين يوزن؟ يلا ابويا. صلي على محمد بالبداية، عير الميزان مضبوط ابوي عن الحلال والحرام. جواد رعد نورت، جمعة البديري نورت. صلوا على الحبيب المصطفى بخيل ما يصلي على سيدنا محمد. احمد رشاد في استوياي بسمكه وزنها 3 كيلوات، دلل اخويا مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. بسام قاسم في استوياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. ابويا تعال طلعوا. ابو كرم البجاري في استوياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. يلا اخوتي وتاج راسي، تعيش اخويا وعلى راسي والله يا هذا. يلا الشباب الهمه الهمه بالمشاركات، الهمه الهمه بالمشاركات. حولهم ابويا. يلا حمودي فاتحين بث ابويا. سالم علي، مو انت ذاك اليوم تتوسل بي على مو الصورة، هسه تغلط علي؟ انت لو مو انت ذاك اليوم الله يخليك والله يرحم والديك، انت لو ما انت. هسه تغلط علي؟ يلا الشباب الهمة بالمشاركات. عدنان الجبوري في السويعي بسمكة وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. احمد الحلاق في السويعي بنفر كاريبي مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. خليت like على اسمك راسل الصفحة اخويا. احمد الغراوي نورت تاج راسي وجمعه مباركة على الجميع. يلا الشباب الهمه بالمشاركات اخوتي وتاج راسي. احمد المحمود نورت. ابو جود البدراني فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. صلوا على سيدنا محمد. الهمة شباب اخوتي وتاج راسي، صلوا على الحبيب المصطفى، بخيل ما يصلي على النبي. هسه نشوفكم البيض مال السمك. راح يسوي لنا اكبر عدد من المشاركات داخل الجروبات عن فوز ويانا بنفر ضيافة مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. تعال يلا. احمد سالم تاج راسي نورت. ايمن الشيخ فزت وياي بنفر كاريبي مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. وين ايمن الشيخ؟ يمكن حذفت تعليقه، بس رجع تعليقك يا معود، ده فوزك انت توتك قعدت من النوم. ليش حذفت تعليقك؟ ده خلي لك like على اسمك وفوزك. سبحان شو شلون كل شيء قسمه، wow ما حد ياكل له قسمته. ده خلي like على اسمه، ده فوزه وحذف تعليقه. بس رجع اي تعليق، ده فوزك والله. يقول توي قعدت من النوم فوزني. نهاد فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. ست الحبايب اختي وتاج راس فزت وياي بنفر كاريبي مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. خليت like على اسمك. شعلان الصياح تاج راسي فزت وياي بنفر كاريبي مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. مشاركاتكم اخوتي وتاج راسي. اللي عيفوز جاي دخلي like على اسمه يراسل الصفحة. ياخذ screen ال like ويراسل الصفحة. ياسر الحمداني نورت. منور ابو جنة بنوره خالي الذهب. مشاركاتكم اخوتي وتاج راسي. محمد بس دير بالك على موبايلي على الشحن لا يتنقع. مرتضى العبيدي نورت. عزوز حمداني نورت تاج راسي. لطيف الشمري حي الله شمر. سعد المهيلة نورت تاج راسي. صباح الخيرات والليرات. مشاركات اخوتي وتاج راسي. صلوا على سيدنا محمد. نسأل الله الستر والعافية والرزق علينا وعليكم وعلى أمة محمد. مشاركاتكم اخوتي وتاج راسي. ايمن الشيخ ايه علقت لك، ليش حذفت ذاك التعليق؟ فزت وياي بنفر كاريبي، نفر كاريبي، خليت like على اسمك، خذ screen لل like وراسل الصفحة. ايمن الشيخ تاج راسي. علي الموسوي نورت تاج راسي الذهب. سجاد التميمي نورت تاج راسي. لطيف الشمري نورت تاج راسي. ست الحبايب نورتي خيا. بسام نعمة محمود نورت. عماد الراشدي نورت تاج راسي. مصطفى الجبوري نورت. شباب، مشاركات مشاركات، تسوي لنا اكبر عدد من المشاركات داخل الجروبات يفوز ويانا بنفر ضيافة مقدم مطعم مسقوفه بالجنه، او سمك وزنه 3 كيلوات، او كرت رصيد ابو العشرة. ابو عمر المقدم نورت، تاج راسي عمي الغالي ابراهيم اللهيبي نورت. اللي اسمه بالانجليزي اعذرني ما عاد اقرا، والله ما اعرف اقرا انجليزي. حسن الفراء هاجي نورت، تاج راسي. صلوا على الحبيب المصطفى، بخيل لما يصلي على سيدنا محمد. محمد الدليمي فزت وياي بسمكه وزنها 3 كيلوات مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. مشاركات شباب، مشاركات داخل الجروبات. هاي تجهيز طلبيات اليوم الجمعة من فضل الله، واللي حاب يحجز الحج مفتوح. هاي السمكة بعد ما تنغسل بهاي الطريقة. يجي خليله ملح، ملح شوية يكون بكثرة لأن السمك يحب الملح، ويرجع خليله طماطة. هاي الطماطة تنطي حمار للسمكة شباب. هاي شباب وبنات، هاي حمار للسمكة. برجع يخلي الوزن دقيقة حمودي، رجع لي على الوزن ياب. هاي وزنها 2 كيلو و400. شوفوا كمية الملح شوية تكون زايدة. صلوا على سيدنا محمد، بخيل ما يصلي على النبي. اللي يحب يحجز الحجز مفتوح، توصيلنا مجاني لكافة أحياء الموصل. مشاركات اخوتي وتاج راسي، مشاركات. هاي الطماطة ينفرك السمك بالطماطة حتى ينطي حمار للسمكة. عاش ايدك حمودي.